جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. في هذا الفيديو سنستعرض كيفية تغيير ذاكرة الوصول العشوائي رام وقرص التخزين HDD لجهاز HP All-in-One. سنقوم بتقديم خطوات دقيقة وسهلة لتتمكن من تنفيذها بنفسك. قبل أن نبدأ، نود أن نذكركم بأننا نقدم خدمة التشخيص المجاني لجميع الأجهزة، بالإضافة إلى خدمة الاستلام من المنزل لتسهيل الأمر عليكم. كما نقدم أسعاراً تنافسية قبل البدء في أي عملية إصلاح. أولاً، قم بإيقاف تشغيل الجهاز وافصله عن مصدر الطاقة. تأكد من أن الجهاز بارداً تماماً قبل البدء في عملية التغيير. الخطوة الأولى هي إزالة الغطاء الخلفي للجهاز. استخدم مفك براغي مناسب لفك البراغي الموجودة على الغطاء. تأكد من حفظ البراغي في مكان آمن لتتمكن من استخدامها لاحقاً. بعد فك البراغي، قم برفع الغطاء برفق. الخطوة الثانية هي إيجاد مواقع ذاكرة الوصول العشوائي. عادة ما تكون موجودة بالقرب من المعالج. يمكنك أن ترى فتحتين لذاكرة رام. إذا كنت بحاجة إلى إضافة ذاكرة جديدة، فقد قم بفك زر القفل على الجانبين، ثم اسحب الذاكرة القديمة برفق. قم بإدخال الذاكرة الجديدة عن طريق توجيه الشريحة بشكل صحيح إلى الفتحة، ثم اضغط برفق حتى تسمع صوت نقرة، مما يعني أن الذاكرة قد تم تثبيتها بشكل صحيح. تأكد من أن كلا الجانبين مثبتان بشكل آمن. الآن، دعنا ننتقل إلى قرص التخزين. إذا كنت ترغب في استبدال قرص HDD، ابحث عن موقعه في الجهاز. في معظم الأجهزة، ستجد القرص مثبتا بواسطة براغي. قم بفك البراغي، ثم ارفع القرص برفق. قم بتوصيل القرص الجديد بنفس الطريقة التي تم بها توصيل القديم. تأكد من أن جميع الموصلات في مكانها الصحيح. بعد ذلك، ارجع لتثبيت البراغي. عند الانتهاء من جميع الخطوات، قم بإعادة تغطية الغطاء الخلفي للجهاز وثبت البراغي مرة أخرى. تأكد من أن كل شيء في مكانه. قبل أن تعيد تشغيل الجهاز، نذكرك بأننا نقدم خدمة التشخيص المجاني للتأكد من أن الجهاز يعمل بشكل سليم بعد التغيير. لا تتردد في الاتصال بنا إذا كنت بحاجة إلى المساعدة. بعد ذلك، قم بتوصيل الجهاز بمصدر الطاقة وقم بتشغيله. ستلاحظ تحسينات في الأداء بفضل ذاكرة الوصول العشوائي الجديدة والقرص الصلب. هذا هو الجزء الأول من دليل تغيير رام و HDD في أجهزة HP. ترقبوا الجزء الثاني حيث سنغطي المزيد من التفاصيل حول إعداد النظام بعد التغيير. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.